السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله في هاد لا فيديو غادي نشوفو لا فونكسيون ليتراج، شنو هو لو بوت ديالها وعلاش كتنفعنا ليتراج. غنجيو نفتحو لو فيشي اللي خدمنا عليه ديجا الاول، سميناه تيست جوج، نشرحو بعدا شنو هو ليتراج. ليتراج انك باغ اكزومبل كتكون مدوز واحد لوبيراسيون في لاشا، مثلا ندوز واحد لوبيراسيون كونطابيليزي واحد لا فاكتور، وعندك مثلا دي سونتين ديال لي فاكتور كونطابيليزي، وبغيتي تعرف واش هاديك لا فاكتور تخلصات ولا لا، ومثلا واحد لوبيراسيون دوزتيها في لابونك واش عندك لا فاكتور ديالها ولا لا. حنا نديرو هاد لي دو، نشوف هاد جوج حوايج. غنجي مثلا جورنال دو سيزي اللي متبع معايا، راه غادي يشوف هاد لي زيكريتير راه كنا دوزناهم بلامبورطاسيون وخليتهم هنا ما حيدتهمش. غنجي مثلا جونفي، عندي مثلا هاد لا فاكتور هادي ديال الفورنيسور. ها هو الفورنيسور، ما كتكليكي هنايا كتشوف كيبين لك من الكونتير شكون هو الفورنيسور. ها هو عندي هنايا ماروك تيليكوم مثلا، هذا اكزومبل هذا. هنا خصني نبدلها وندير ماروك تيليكوم. درت هاد في حقاش في الاول كنت درتها امبورطاسيون عاديه وما درتش. هنايا خصني نجي نبدل هاد في نبدل ماروك تيليكوم حقاش هو الفورنيسور. كوبيتها وكوليتها هنايا باش منبقاش نعاود نسيزي فيه. مثلا بغيت نعرف هاد لا فاكتور واش خلصات ولا لا. انا بغيت انا غنشوف واش خلصات ولا لا. غنسد هادي غنجي تريتمون انتيغوغاسيون تيار، غنكتب هنايا النيميرو ديال كونتير ديال الماوك ديالك 4411. الا بغيت نقلب عليه كنكليك على طابولاسيون، كليك على اونطري غادي يطلع ليا ها هو ماوك تيليكوم. غنكليك عليه غادي يبان ليا بلي راه مكايناش اما مخلص، او بلي ما كايناش كونتر بارتي ديالو هنايا. هو كاين في الكريدي، خص كونتر بارتي ديالو في الديبي. غنجي مثلا انا نسد هادو وغنجي غندوزو نديرو تخلص باكيز. غندوز لي كلشي عاديه، مثلا تخلص في 31 نيميرو دو كونت دير 4411 مارك تيليكوم. كنكتب 4411 وكنكليكي على طابيلاسيون باش يطلع ليا الليست ديال لي فورنيسور اللي عندي. نكتب هنايا في ديزينياسيون بايمون فاكتور نيميرو، مبقيتش عاقل عليه. المهم تكتب النيميرو ديالها هنايا وغتكتب مثلا لو موا، مثلا ديال الموا 12 2016 باش تعرف بلي هاد البايمون راه دار هاديك الفاكتور. غنجي لهنايا داير لنا 70000 7000. اون فوا كديرها كيعطيك حقاش انا مشينا درنا بايمون باكيت. اون فوا كدوز كتكتب لك النيميرو دو كونت هنايا عادي. ها هو 51 61.
ها هو دا لي كونتر بارتي. غنسد هادي، غنرجع تريتمون انتروغاسيون تير، نكتب 4411 كونطخي. شي هي طلعت ليا في الاول مكانش طالعه ليا. دونك هنايا هادي عندي ملي كنلقى كونتر بارتي ديالو كاينه، باش نحيدو ما يبقاش باين عندي كنديرها، كنكليك عليه وكنكليك على كونترول وكنسيليكسيوني وكندير هادي لي تخي اي بوينتي. شي مبقاش عندي، مبقاش كتبان عندي. الا بغيت نعاود نبينها كنجي لهنايا لتحت هاد ايكريتور نون لي تخي وكندخل ندير لي زيكريتور لي تخي. شي هو عطاوها لتر ا، لتر ا زعما هاد لوبيراسيون هاد مخلصها عندي. ملي نتا كتسالي السيزي ديالك وكتبغي تكونطرولي كديرها نفس لا ميثود. كيبقاو لك مثلا دي زوبيراسيون كتعرف بلي هاد الفاكتوره مخلصه هادي ما مخلصاش. مثلا هاد لوبيراسيون راه دارت عندي، دوزتها مثلا في لابونك ولا في لاكاس، ولكن لا فاكتور ما عنديش. خاصك تريكلامي تقول هاد لوبيراسيون راه دارت لا فاكتور ما عنديش، فهمتي؟ خاصك دوموندي لا فاكتور مع الفورنيسور. هاد لي طرا باش ينفعك ما تخليكش تبقى تقلب مثلا كل فاكتور خصني نمشي نشوف واش تخلصات ولا ما تخلصاتش مانيوالمون. لا خاص كيبين لك ملي كدوز لي زيكريتور ديالك كاملين صافي. ساليتي لي زيكريتور بغيت دير ان كونترول باش تشوف واش هاديك الشيء عندك مزيان. بعد تشوف غير هادي كندوي على بارتي فورنيسور. ملي كتبغي دير عاوتاني ليطراج راه كاين عاوتاني تقدر ديرو في بارتي مثلا تشوف لي تي في عندك لياس. المهم كتجي كدير هنايا كتدخل تريتمون وكدير هاديها بحال جينيرال. هاد انتيروغاسيون اليتراج جينيرال تدير اي نيميرو دو كونت بغيتي باش الا بغيت كونطرولي. هادي متعلقه غير بلي تيار بلي فورنيسور وبلي كليون. هادي كتكون جينيرال وهنا كتكتب النيميرو دو كونت ونفس لا ميثود وكتقلب. هنا كتسهل لك كتبين لك كتسهل لك باش تعرف اوبيراسيون دارت مثلا درت عندي في لابونك مثلا درت ودوز واحد لوبيراسيون لا فاكتور ما عنديش. دونك خص ضروري تكون عندي لا فاكتور باش نسولدي داك لو كونت ما يبقاش طالع عندي داك لا فاكتور ما كايناش. لي طراز هادي هي هذا هو لو بوت ديالو باش كينفعك. كنتمنى هاد الفيديو يكون نفعكم. المهم لا عرف شي واحد في صحابك ولا غادي ينفعو هاد الفيديو ولا هاد الفورماسيون ديال السيج ولا بارطاجيها معاه. الفيديو ديالنا تسالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.